بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله نشوف معكم الزرع المكتف. الزرع المكتف اربيكوين. هاد الاربيكوينه هي اللي كنت صورت لكم، كانت واحد الانتاج ما شاء الله الرحمن، واحد الانتاج خيالي اللي جاب ذاك العام. هاد العام دائما استباقية في العمل، خدمنا بكري، زبرنا بكري، امور الحمد لله عندنا مضبوطة. دابا جينا للمرحلة ديال التسميد. سي محمد، ها ال NPK التركيبة المشخصه. هاد العام ذاك العام خدمنا 100% بالتركيبة المشخصه. هاد العام عطينا رايك لا في الانتاج لا السلام عليكم. هذه كانت فيها انتاج. انتاج خيالي الحمد لله. ديالها كبير. رجعوا للفيديو غادي يشوفوا هنا. هنا سي حميد. مرحبا. هنا دابا فين هاد الشجرة هذه؟ اها. هنا فين دابا دار développement ديال ال système racinaire ديال الشعيرة. بطبيعة الحال. هنا فين خصو يتحط السماد. وحتى هنا كتلقى واحد الرطوبه، هنا راه واصل الماء. من ان شاء الله باذن الله يتغطى ويدار معاه الغبار ديالو ويتغطى، غادي يولي فين كيتسقى كيبدا يتحلل بواحد تدريجيا وكتبدا تستافد منه الشجرة. الحمد لله هذه راه كان الانتاج ديالها. غير هو السي حميد خصنا الحاجة نركزوا على واحد الحاجه، الشجر اللي كيكون ولد وكانت عنده الانتاج كبير خص الكمية تزاد في ديال l'engrais، oui. ديال سماد العمق. لكن نعاودوها، ضروري نعاودوها بسبب التغطيه. ان شاء الله، وعاد سماد التغطية ان شاء الله اللي كمكمل. ان شاء الله. والغبار راه ضروري، شتي الغبار راه ضروري. فين حاطين وراه هو. ضروري. ها الغبار هو هذا، يعني المادة العضوية ضرورية. و سميتو هذا راه هنا راه fini، هنا راه صافي، هنا راه كمل تغطى صافي، engrais de fond، الغبار تغطى ناضي هنا هذا الاتجاه هذا، وما غادي الخدمة دقه دقه. الله يعني يسر، الله يسر الامور. امين يا رب العالمين. سي محمد، هنا الاربي كوين، التركيب مشخصه، l'engrais حطيناه فرقناه في الضيعة باش يجي ساهله شوية على الخدام، الغبار تشتت في بلاصتو، يعني جاية الخدمة نقية. هاد الضيعة كانت واحد الانتاج ما شاء الله الرحمن، بدات الصفوريه كتطلع بزاف ديال الامور عادي لان الحمل كان غزير جدا. ودابا الحمد لله غادي نبداو الخدمة، دائما استباقية في العمل باش نحصلوا على النتائج اللي بغينا ان شاء الله باذن الله. وهنايا التراكيب المشخصه، التراكيب المشخصه دائما اقولها هي اكثر دقه، اكثر دقه في التسميد الارضي هي التركيبة المشخصه، لان التركيبة المشخصه مجربه من عند مهندسين وتقنيين وخبراء في هذا الميدان. وهذه الوحدة الذكية لانتاج الاسمده علاش داروهم؟ داروهم باش نتفاداو التسميد العشوائي. والتسميد العشوائي دائما انا كنبينو لكم في ال terrain صافي. ومن المغرب كيقولوا واحد جدودنا قال واحد المثال مغربي بسيط، عيب البحيرة تفتاشها. يعني ملي كتشوف الانتاج كي كان ذاك العام، راه الفيديو دابا نديرو لكم في الرابط لتحت. وهذا العام احنا درنا الاستباقيه في العمل، وان شاء الله باذن المولى غنحصلوا على احنا ما كنطمحوش نحصلوا بحال ذاك العام، نحصلوا اكثر من ذاك العام. هذا هو الهدف ديالنا، خاص نحصلوا على نتيجة تكون كبر من ذاك العام باش دائما تكون دائما زيادة في الانتاج ماشي النقص. الحمد لله. ها هي الارض دابا خدمناها مزيان، الارض التربة تخدمت مزيان، التيويات، l'installation ديال ال goutte à goutte، الا كان شي fuite خصو دابا يبان كلشي، دابا اي حاجة خصها دابا تبان، لان الاستباقيه في العمل مهمة بزاف، كتعطينا واحد الاضافة الكبيرة بزاف. l'engrais كنفرقوه باش كتسهل على الخدامة، كنديرو كيلو ونص للشجره. هنا الغبار درتوه ياك الغبار صافي مزيان. ها l'engrais تحط هنا، ها هو l'engrais دابا كل بلاصة حطينا حداها l'engrais de fond ديالها. هنا هذا l'engrais راه سماد العمق، يعني ضروري خصو يتغطى، يعني كيتغطى فين كيعطي النتيجة ديالو الحقيقية. إذا دائما الحمد لله، الحمد لله. ملي كتشوف النتائج في ال terrain صراحة ما عليك إلا تكون فرحان، حيت هذا هو العمل. حنا شرف لينا كبير، شرف لينا كبير صراحة يكونوا حنا خريجين ديال المدارس الفلاحية المغربية، يعني المدرسة الوطنية المغربية، يعني كاع المراكز ديال التكوين في المجال ديال الفلاحة. يعني راه عطاونا واحد الاضافة كبيرة، وحنا يعني خصنا حنا هما عطاونا، حنا خصنا نعطيو. هذا هو الدور ديالنا الاول، خصنا نعطيو المعلومات التقنية الصحيحة باش الانتاج ال rendement. ولو كان ال rendement يعني كل ما كان ال rendement مزيان، كل ما كانت الامور بخير على خير، لا عند الفلاح لا عند الخدام لا عند هاد الضيعة. عرفتي شحال ديال الخدامة تبارك الله خدمت هاد العام بسبب الانتاج الجيد. كون ما جابش انتاج جيد راه ما غاديش يكون. ايوا الحمد لله. الغبار ضروري، ها هو غبار ضروري، غبار مخمر مقاد، والغبار دائما بالقياس، دائما الغبار بالقياس. اي حاجة دارت اكثر من المقياس ديالها راه ما تبقاش نافعك، تولي ضارة لا في l'engrais لا في الغبار لا في كل شيء. دابا جوج تيويات، كل يعني منطقة من الجذور كنديروا ليها l'engrais de fond ديالها بالقياس، زائد زائد الغبار، واللهم يسر. بحال هاد الشجرة كنديروا ليها 3 كيلو 4 كيلو ديال الغبار من كل اتجاه، حيت كنديروا tranchée كبير متر تقريبا، متر الغبار والاسمده من الاتجاه الاخر 4، و l'engrais de fond يعني كي نص كيلو، قول 600 غرام من هذا الاتجاه، 600 غرام من الاتجاه الاخر، وحنا بخير على خير. مرحبا خويا حسن، مرحبا خويا حسن. حنا كنبارطاجيو مع الناس اي حاجة، اي ضيعه. دابا راه بامكاننا ندخلوا كاع الضيعة وما نصوروش فيها نهائيا، يعني دخول عادي وتزيد، ولكن لا، حنا كنبغيو بارطاجيو مع الناس الخدمة كيفاش كتخدم، وهذا يقدر يكون يقدر تصيب وحدين مع هذاك الفيديو اللي درت وحدين ضد، يعني الحق حقه يكون ضد، عنده un autre يعني واحد عنده طريقه اخرى باش يجيب انتاج اكثر. ايه، وحنا بارطاجيها معنا وحنا نبارطاجيو معاك، ودائما نستافدوا من بعضياتنا. هذا هو المهم. اللهم يسر. الزيتون تحرت مزيان. الحرث راه مهم بزاف. هنا l'engrais كيتحط، هو كيتحط في الاتجاه. دابا كيجيبوا الخدامة كيتقاد داكشي ما بين التوازن ما بين الغبار و l'engrais. راه ما تخيلوش هذا الانتاج كي كان هذا العام هنا. خويا ساده سماد العمق، هذا حنا سماد العمق ما كان، حنا سماد العمق دابا كل فلاح كيدي التركيبة المشخصه ديالو، والتركيبه المشخصه كناخذوا غير الاعتبار السن، يعني السن ديال الشجرة، وكناخذوا بعين الاعتبار يعني الارض كي دايرة، الملوحه، التربة كي دايرة، الماء كي داير، واش الماء كاين كثير ولا ما كاينش، حيت سماد العمق لا ما كانش الماء ما خصوش يدار، لانه هو كيتحلل مع الماء، يعني ضروري خص يكون الماء بوفره باش دير سماد العمق. لا ما كان الماء بوفره ما ننصحش الفلاح يديروا سماد العمق. لان سماد العمق خويا حنا خويا ما قلناش، عمرنا قلنا الغبار ما ديروش. خويا راه انت اللي كتنتقد بالهضره، راجع قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الغبار كنديروه بالقياس، والغبار راه الغبار اش كنديروا الغبار باش يقاد لينا الخصوبة ديال التربة فقط، ما عندوش دور اخر نهائيا. الغبار راه ماشي بالغبار غندير الانتاج، الغبار راه ما يمكنش يعطيني الانتاج الغبار نهائيا. نتحدى اي واحد، ما كاينش شي حاجة علمية كتقول لك الغبار. شو الغبار باش تعرف يعني المزايا ديالو، خذ الغبار ودير ليه les analyses وعرف اش فيه. غتصيب 0.001 في الازوت، 0.001 في الفوسفور، 0. واش هذيك 0.0 هي اللي بتعطيني الغبار؟ كيعطيني المادة العضوية، كيقاد ليا الخصوبة ديال التربة باش التربة تبقى ديما حيه فقط. بغيتي الانتاج خرج الفلوس، ضرب تماره، point final. ادوية ضروري، الاسمده ضروري. بغيتي الانتاج، ما بغيتيش الانتاج دير ال bio. ال bio دير الغبار فقط. الهكتار يعطيك 4 طون، الله يجعل البركة، انت راه ما عطيتيها والو. هذا هو المنطق. هذا هو المنطق. بغيتي الانتاج دير les analyses، خدم بالعلم. الطقس تبدل، ما بقاش ملي كانوا جدودنا كان المناخ كان الصيف صيف شتا شتا، دابا 100,000 فصل في نهار واحد، 100,000 فصل في نهار واحد. الشتا ما بقاتش الشتا، دابا ها انت اليوم طلعت درجه الحرارة اليوم، يلا كنديرو يلا صافي. سير مع العلم، سير مع العلم. دابا في هاد، دابا نعطيكم في هاد 2023 او 2024 لا حصلتي قل من 30 طن في القطار راك خاسر، بلا ما تبقى تفلح، والله العظيم راك خاسر. علاش؟ لان المصاريف طلعات، الخدام طلع، كلشي طلع، ما بقاتش شي حاجة في بلاصتها. قول لي حاجة وحده بقات في بلاصتها ما كايناش. اذا خاصك تمشي يعني بالعلم، شوية بشوية بالعلم، شوية العلم، شوية العلم، حتى نوصلوا للمبتغى ان شاء الله. ولكن حنا دابا اي حاجة نعطيوها بلاصتها، حنا بالتجارب وبالعلم نعطيو بلاصتها، نتناقشوا شوية بالمنطق. دابا في وقت ال floraison او في وقت النواره الشجرة ما كتحتاج الازوت، لان الازوت كيسبب لينا باش تطيح النواره. نمشيو هنا، حنا كنهضروا بتجارب ملموسة، وهاد العام غنبينوا لكم هاد التجارب ملموسة. الاشجار اللي مديور ليها الغبار بزاف طيحات النواره، لان الغبار كيعطيني واحد النسبة د l'azote، و l'azote متحلل، يعني بطيء كيذوب بشوية. يعني في هذيك الفترة ديال ال floraison او النواره، في هذيك الفترة ديال النواره بدات الشجرة كتاكل l'azote من داك الغبار، وتسبات لينا بالسقوط اكثر من 40 حتى 50% من النواره اللي بتعطيني. نهضروا بالعلم، نهضروا بالعلم. داكشي اش كنقول لكم انا، اي حاجة بالقياس، اي حاجة عطيتها اكثر من قياسها كتجي ضدي، كتولي كتضرني اكثر ما كتنفعني. اذا نخدم بالعلم، نخدم بالمنطق، point. المنطق هو اللي كيعاون. خويا ال 21 فيها واحد النسبة عالية ديال ال soufre ديال الكبريته، كتعاوننا بزاف. يعني ممكن نديرها من بداية شهر واحد حتى النص ديال شهر جوج، ونتوقف عليها حتى تفوت النواره ونتوكل على الله ثاني. لا كانت التمر اخويا راه مشكل، خاصها نجنيو الثمار ديالنا هي باش نديرو التسميد.